الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله أحد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب ولا أثر عنه